جميل ما شاء الله. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم. جميل ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. قل إن ما شاء الله. والله غفور
سبحان الله. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. الله أحسن ما شاء الله يا أحمد ما شاء الله ما شاء الله. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على أحسن ما شاء الله الله يفتح عليك ما شاء الله بس عليك ذريته بعضها من بعض والله سميع عليم. الله أكبر. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. أحسن ما شاء الله اللهم زد فزد الله أكبر ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. سبحان الله سبحان الله. سبحان الله. إذ قالت امرأة عمران إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني. سبحان الله سبحان الله. إنك أنت السميع العليم. أحسن إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم
ما شاء الله. سبحان الله. حسبي الله. إذ قالت امرأة رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل سبحان الله قاری صاحب. إنك أنت السميع العليم. إذ قالت امرأة ما شاء الله. أحسن أحسن. اللهم زد فزد. حياك الله. ما شاء الله. جزاك الله. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها جميل ما شاء الله. ما شاء الله.
شاء الله الله يفتح عليك ما شاء الله पानी बोतल खरीद ली है सुभान فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها وكفلها زكريا الله كلما دخل عليها زكريا ما شاء الله كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند أحسن ما شاء الله اللهم زد فزد فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا سبحان الله وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها
ما شاء الله جميل. الله يفتح عليك ما شاء الله. بارك الله. إن الله يرزق من يشاء بغير الله جميل. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. سبحان الله سبحان الله. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها وكفلها إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء والأرض وما
وقال